والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. ريحان الموسوي جرح ووجع وألف آهات وعذاب واختصار الطريق ألف حكاية دفنت وغصت بها حرة نطق واستصرخ لحماة الأرض والعرض صناع العزة والكرامة كصرخة حميد الصافي في وجه الطغاة وجهاد محمد بوجع كصفحة الغيرة التي توجت بها أم شهيد الغيرة محمد إبراهيم ولكي نسمو على الجراحات التي لا زالت مفتوحة على ألف احتمال تقضيها الأسيرات كل يوم تحت يدي الجلاد جراح الوطن تنزف أمام أعينكم رهينة شريفة عفيفة مظلومة مسلوب حقها معتدى عليها بأبشع صور الوحشية والانتهاك لحرمة الإنسان والتجرد من أبسط معاني الشرف والكرامة ولأن الشجب والاستنكار لم يعد ينفع ولأن خطوطكم الحمراء أعراضكم فليس بوسعكم إلا أن تنتصروا لجراحات الوطن كي لا تتعمق وتكبر أكثر لأنها فوق كل هذا حرمت من توكيل محامي الدفاع فكونوا في الميادين ولا تتوانوا لحظة في الغضب لأجل الوعد الذي قطعتموه فمن قطع الدم ولا جفت الدموع إن توقيف الحراك هلاك للثورة وهلاك لكم لكي لا يمسوا حرائركم مرة أخرى ولكي لا تكون هناك قائمة طويلة وجودكم في المنازل هو عار عليكم ووصمة عار يندى لها الجبين طيلة حياتكم إنكم مسؤولون وغدا تسألون لقد عرت نظامهم أمامكم وفضحتهم عندما هزت عروشهم بنداء الأحرار الشرفاء الغيارى الله أكبر يا إسقاط حماد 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر نعم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة اللهم إنا نسألك بحق شهرك الحرام أن ترد أسيراتنا وأسرانا وأن تأمننا في أوطاننا يا رب العالمين وما النصر إلا من عند الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويشعر قلبك الغافي بأن الصمت كالمخلب وأن الصوت من زنزانتي يعلو بأن الحر رغم القيد لا يتعب متى عيناك تحترقان من دمع لأن كرامتي في السجن كم ديست وكم هتكت وكم تسلب أنا ريحانة جدي رسول الله لا ذنب سوى إني رفعت الهتف حرية وهذا الإرث من زينب وقفت أمام محاكم التهريج مسفية وأنظر بعضكم يبكون وبعض يقلب القسمات قلبه نابض إنما من قسوة قد مات وبعض عاجز والروح محنية وأنطق في مدى التاريخ أدري إنه يكتب متى تغضب متى كفاك تخترقان جدر الخوف ليس يكسر الجدران أن تنحب متى تغضب متى كفاك تخترقان جدر الخوف ليس يكسر الجدران أن تنحب وليس يحرر الأوطان إلا الدم أن يشخب الحرية لريحانة الحرية لنفيس العصفور الحرية لزينب الخواجة الحرية لنادي علي الحرية لحليمة الصباغ الحرية لشريف السيد والصديق البصري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته